الخير الدراري، j'espère que كلشي مزيان، j'espère que كدوزو نهار زوين. Alors اليوم عندنا vlog جديد، غادي نحاول نفيلمي لكم كيف ديما la séance اللي عندي اليوم. Alors اليوم c'est lundi، le début de la semaine. غنحاول نخدم ب un programme اللي هو ال upper lower، حيت ما عنديش بزاف الوقت اللي نمشي فيه la salle، و en même temps هاد la semaine هي اخر سيمين كاينه قبل العيد، donc غادي يكون عندي بزاف تاع الخدمة ما ندير، عندي بزاف ديال les déplacements، d'autant plus que غادي نسافر ندوز العيد مع les parents. Donc كيف قلت لك غادي يكون très difficile نبقى محافظ على ال programme ديالي. Donc غادي نحاول هاد la semaine هادي نخدم بال programme ديال upper lower، c'est-à-dire غنخدم الفوق والتحت وغنرتاح يومين وغنعاود نخدم الفوق والتحت. Comme ça غنكون درت على plus ou moins كاع les muscles اللي عندي في le corps ديالي، bien sûr tout en gardant واحد le rythme، واحد la diète اللي تكون bien équilibrée. هذا هو l'important. Donc كيفاش انت تقدر par exemple تربح من هاد la vidéo des idées، تربح تولي inspiré un peu من هادشي اللي غادي ندير، c'est que الا ما كانش عندك الوقت تريني بزاف في la semaine ديالك، dans ce cas tu peux facilement تقدر تمشي la salle وتخدم programme ديال upper lower. Upper lower, ça reste toujours une bonne idée. علاش؟ Parce que تتمشي la salle، واخا كتكون séance شوية طويلة وكتديبونسي فيها بزاف ديال l'énergie، mais ça reste quand même une très très belle séance، حيت كتخدم فيها كيف قلت لك les muscles un peu plus ou moins كلشي، الفوق كامل، وكتعاود ترتاح وكتعاود تخدم لتحت كامل، bien sûr en espaçant les séances. ما قلتلكش انا سير خدم upper وال lower في la même séance. غتخدم ال upper، عاد من موراها فين غادي تسالي غادي دوز ال lower، d'accord؟ غترتاح وغتخدم upper وغادي دوز ال lower. انا بزاف الناس تيسولوني، تيقول لي علاش كتخدم بال superset، علاش ما كتخدمش بال programme عادي؟ C'est un mode d'entraînement، c'est un type d'entraînement اللي كنرتاح فيه انا perso. ماشي ضروري تخدم ب un type spécial ديال les exercices ولا un type spécial ديال l'entraînement. المهم هو تكون ترتاح وتكون à l'aise وكتحس براسك كتخدم مزيان، d'accord؟ Par rapport la diète، بزاف بزاف الناس تيقولوا لي كيفاش غادي نديرو la diète في الصيف alors que عندنا السفر، كاين الدراري اللي عندهم تيسافروا، كاين الدراري اللي عندهم des déplacements، كاين الدراري اللي ما تيبقاوش يترينيو assez في الصيف، je sais pas pour X raisons، soit السفر، soit الخدمه، soit بزاف ديال الحوايج. Alors كيفاش تقدر تريسبكتي la diète ديالك في الصيف، d'accord؟ بزاف الناس يسولوني على كيفاش نقدروا نبقاو مريسبكتين la diète ديالنا في الصيف، sachant que كاينين des déplacements، sachant que ما تيبقاوش يترينيو assez، كاين اللي بيسافر، كاين اللي بيبروفيتي واحد 20 jours، 15 jours، واحد الشهر carrément في السفر ديالو في الصيف. تقدر تبقى مريسبكتي ديك la diète ديالك؟ وانا à mon avis كاينين deux cas en fait: الا كنتي شاد اوتيل ولا الا كنتي شاد كاري دار. En fait, par exemple الا كنتي كاري اوتيل، عندك تاني deux cas فيهم: soit عندك buffet، soit تقدر تاكل في الزنقه. Alors الا كان عندك buffet، dans ce cas ça serait top. علاش؟ لحقيتاش c'est toi qui sélectionnes، انت اللي تيشوازي اشنو بغيتي تاكل، واش بغيتي تاكل تريسبكتي ماكلتك 100% ولا tu vas te faire plaisir وتاكل داكشي un peu aléatoire، تبقى تاكل اللي كان و tu te fais plaisir en gros، d'accord؟ هذا الحل الاول، زعما الحالة الاولى. الحالة الثانية هو عندك لوتيل ولكن غادي تاكل في الزنقه، ما عندكش buffet inclus، d'accord؟ Dans ce cas الا مشيتي تاكل في الزنقه، رد معايا البال هذا ال plan، هو فين par exemple تمشي شي سناك ولا تمشي تفطر في الزنقه، ولا مشيتي تفطر في الزنقة ولا تمشي تاكل في سناك ولا شي حاجه، dans ce cas حاول تهضر مع داك la personne اللي كتبريباري ليك ال repas ديالك، قول لها عافاك بغيت par exemple في الفطور بغيت par exemple X بيضه، واحد اربعة البيضات ولا ثلاثة البيضات. في الغدا ثاني مشيتي شي سناك، قول للدري par exemple عافاك زيدني الدجاج ب quantité double على هذيك ونخلصك فيها، d'accord؟ هذا هو ال plan اللي بزاف الناس ما كيديروش. En fait, c'est juste un petit effort اللي كتبقى تدير à chaque fois، وهاد l'effort هذا تيعاونك باش تبقى مريسبكتي ماكلتك. Par exemple هذاك السرباي ولا هذيك la personne gérante اللي كتقاد les repas et tout، الا هضرتي معاها هو خاصك تخلص، en fait تخلص، تزيد واحد 10 دراهم ولا تزيد واحد 15 درهم. Donc انا هكا كيفاش كنشوف les choses. Donc هذا هو الحل ديال l'hôtel. Mais الا كنتي شاد par exemple appartement ولا كاري شي ستوديو ولا شي حاجة وانت السفر، toujours تهضريك على السفر، dans ce cas اشنو غتقدر دير؟ الا كان فيك par exemple ما تقاد les repas ديالك، دي معاك des boîtes، قاد les repas ديالك، وما je te dis pas تقاد فيهم غير الروز، ولا قاد فيهم des salades، des trucs بحال هكا اللي qui vont te donner envie. اللي غادي تعود تخرج معاك à chaque fois غادي par exemple البحر، ولا غادي دير une marche، ولا غادي دير ça، ولا غادي دير ci، غادي تهز معاك sac à dos، غتهز فيه les repas ديالك اللي خاصينك et c'est bon. Donc انا c'est comme ça comment je vois les choses. Maintenant, الا par exemple انت ما كنتيش بغيتي ت préparer الماكلة ديالك و t'as pas envie و t'as la flemme وغادي les vacances pour profiter, dans ce cas ما غاديش ت préparer. ولكن الا خرجتي للزنقه tu fais pareil، بحال الحالة ديال واحد شاد اوتيل وتياكل في الزنقه. Donc هذا هو ال plan اللي غادي نقول لك رد ليه البال tout simplement. و bien sûr reste actif parce que l'activité، ما تبقاش غير جالس في الدار ولا كتمشي في التاكسي، ولا حاول تمشى au moins, tu vois. حاول تمشى، fais des efforts، حاول تمشى، حاول دير des activités، ما تبقاش غير جالس. الا قدرتي bien sûr تخلص شي pass ديال واحد une semaine par exemple، ولا واحد bon chaque séance تقدر تخلصها في une salle de sport في la ville اللي مشيتي ليها، غادي يكون هادشي كاع parfait. Comme ça tu vas maintenir une très belle forme physique, en même temps tu vas maintenir une très belle diète. Donc هذا هو القالب en fait ديال الناس اللي بيسافروا. انا personnellement كنديرها, d'accord. Par exemple ذاك العام سافرت للشفشاون، المهم enfin j'ai fait un petit tour في الشمال، طلعت لهنا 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 لهنا، في chaque ville بقيت فيها 2 jours. و الا قدرت نمشي la salle راه تنمشي. Par exemple في الشفشاون مشيت نقلب على la salle اللي خلصت فيها un pass، و par exemple ترينيت ديال séance ديال ساعتين كانت طويله، حاولت نخدم فيها كاع كلشي غير pour que je laisse داك le muscle éveillé، فهمتي، ما نخليهش ينعس. و bien sûr à côté راه je respecte، تنحاول، c'est pas évident، انا je sais, hein, j'ai vécu la même expérience, je sais que c'est pas facile، ولكن au moins الا قدرتي غادي يكون حسن. Voilà, donc هادشي اللي نقدر نقول لك. De toute façon انا ما بقى لي والو نوصل la salle. Donc j'espère que كانت la vidéo un peu inspirante, j'espère que استفدتي معايا شي حاجه، j'espère que هاد ال plan ديال الصيف عطيتو ليك. انا c'est ce que je fais, c'est ce que je conseille الناس يديروا، parce que ça reste quand même la très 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 bonne manière تقدر ت optimiser بها الوقت ديالك وت optimiser بها ال baril ديالك، parce que العام كامل وانت خدام ما كايناش ال logique الا مشيتي par exemple سافرتي وخسرتي الماكلة ديالك ولا ما بقيتيش كتريني وضيعتي كاع داك l'effort اللي درتي avant. En fait, c'est ça l'inconvénient ديال ال bodybuilding par exemple ولا ال musculation, c'est que par exemple تقدر تبقى خدام العام كامل و par exemple في شهر ولا في شهرين par exemple الا ما respecté تيش داكشي ديالك comme il faut, tu vas tout foirer, tu vas tout foutre en l'air en fait. وهذا هو ال plan الخايب في l'entraînement. Donc الا قدرتي ترد البال ديالك la diète، الا قدرتي ترد البال l'entraînement ديالك، غادي يكون حسن. Voilà, donc اليوم غنحاول نفيلمي لكم un peu comment ça se passe، غادي ن partager معكم les repas اللي غادي ناكل plus ou moins. La séance ما غاديش تكون طويلة في ال vlog، mais انا غادي تكون عندي طويله. ما غنصورش كلشي، غنحاول نصور لكم غير un peu plus ou moins ال contenu ديال les types d'exercices اللي غادي ندير et voilà، هادشي اللي كاين. Donc انا ما بقى ليا والو la salle. L'avantage ديال هاد la salle, c'est que قريبه ليا بزاف للدار. Donc هادي 8 الصباح، 8 و 4 ديال الدقائق، ما بقى والو ونبداو نيت الخدمه. غادي نسالي la séance، غادي نمشي attaquer directement خدمه، عندي بزاف تاع الحوايج ما ندير اليوم. Voilà, et هادشي اللي كاين. Donc de toute façon, j'espère que la vidéo غادي تعجبك. En tout cas, reste jusqu'à la fin باش تستافد هاد ال type d'entraînement اللي غادي ندير. تقدر دير هاد ال upper body انت في الدار ديالك ولا في la salle ولا peu importe. En fait هاد ال workout اللي غادي نخدم به اليوم تقدر ديرو انت الا بغيتي، تقدر تستعملو، d'accord، تقدر تستعملو الا بغيتي. Ça reste un programme qui est fait pour tout le monde، زعما ماشي شي حاجة اللي واو, d'accord. Voilà, donc en tout cas بقى حتى الاخر، j'espère que la vidéo غادي تعجبك et on se retrouve في la salle. بصحة والراحه.